सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और घंटी के बटन को दबाएं ताकि इस चैनल पर जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो आप तक फौरन नोटिफिकेशन आ जाए और आप हमारी वीडियो को इजीली वॉच कर सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। न्यू इस्लामिक टीचर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम सूरतुल गाशिया पढ़ेंगे। सूरतुल गाशिया मक्की सूरत है। इस सूरत की 26 आयत और 1 रुकू है। आपने मेरे पीछे इस सूरत को रिवाइज करना है। अगर आपको हमारी सूरत की समझ आती है तो आपने वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें बताना है। स्टार्ट करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك هل أتاك هل أتاك حديث الغاشية حديث الغاشية حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ وجوه يومئذ حروف حلقی आ रहा है, गुना नहीं होगा। وجوه يومئذ خاشعة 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 وجوه يومئذ خاشعة وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا تصلى نارا تصلى نارا आगे حروف حلقی है, قلنا नहीं होगा। حامية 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 تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية تسقى من تسقى من تسقى من आगे حروف حلقی है, قلنا नहीं होगा। عين آنية عين آنية عين آنية نن حروف حلقی है, قلنا नहीं होगा। تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم ليس لهم ليس لهم طعام إلا من طعام إلا من ضريع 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 ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني नून को लंबा नहीं करना। لا يسمن ولا يغني لا يسمن ولا يغني من جوع من جوع من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع لا يسمن ولا يغني من
وجوه يومئذ وجوه يومئذ وجوه يومئذ ناعمة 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 وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها راضية في جنة في جنة في جنة حروف حلقية की वजह से गुना नहीं है عالية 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 في جنة عالية في جنة عالية لا تسمع فيها عين को लंबा नहीं करना لا تسمع فيها لا تسمع فيها لاغية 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 لا تسمع فيها لاغية لا تسمع فيها لاغية فيها عين فيها عين فيها عين جارية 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 रोको मोटा नहीं करना فيها عين جارية فيها عين جارية فيها سرر فيها سرر فيها سرر مرفوعة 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 فيها سرر مرفوعة فيها سرر مرفوعة وأكواب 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 موضوعة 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 وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة ونمارق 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 مصفوفة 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 ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة وزرابي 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 مبثوثة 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 وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون أفلا ينظرون أفلا ينظرون إلى الإبل إلى الإبل
إلى الإبل لام को लम्बा नहीं करना كيف خلقت كيف خلقت كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء وإلى السماء وإلى السماء हमजा को लंबा नहीं करना है كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال وإلى الجبال وإلى الجبال كيف نصبت كيف نصبت كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض وإلى الأرض وإلى الأرض كيف سطحت كيف سطحت كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما فذكر إنما فذكر إنما أنت مذكر أنت مذكر أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر را दोनों नहीं मोटे होंगे فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم لست عليهم لست عليهم بمسيطر بمسيطر यहाँ पर स्वाद को पढ़ेंगे सीन को नहीं पढ़ना और स्वाद मोटा होगा तो भी मोटा होगा بمسيطر بمسيطر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى إلا من تولى إلا من تولى وكفر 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 إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله فيعذبه الله فيعذبه الله العذاب عذاب الأكبر أكبر أكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إن إلينا إن إلينا
إيابهم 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 إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم ثم إن علينا ثم إن علينا ثم إن علينا حسابهم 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 ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم. आज की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में जो गलती कोताही हुई उसके लिए सॉरी। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।